يسعدنا ويفرحنا أن تشارك في القناة وتفعل الجرس وتعطينا لايك للفيديو، فهذا أمر جيد. اليوم فضيحة مدوية. لكي تحصل على شهرة واسعة، أقصد فضيحة كبيرة، فقط نم وأزعج الحاضرين بشخيرك والعالم يتفرج فيك. فضيحة تلو فضيحة. أثناء إلقاء عبد المجيد كدبون رئيس الدولة الخرائرية الشمالية وزير الخارجية العمامرة الجميع يعرفه، يهز القاعة بشخيره أثناء إلقاء الرئيس كدبون كلمته أمام القمة السادسة لمنتدى الدول المصدرة للغاز في قطر في الدوحة، وكأنه غير مقتنع مما يقوله رئيسه كدبون في كلمته، فوجدها فرصة لا تعوض لأخذ قسط من الراحة مع الشخير. ولا عجب لا عجب أبدا إن سمعتم أن الخرائر الشمالية تتهم المغرب وإسرائيل بالمؤامرة عليها وتنويم وزير خارجيتها أثناء إلقاء الرئيس كدبون كلمته الغير صادقة. أترككم مع الشخير الشهير في العالم. يمكن الوصول إليها، وهي أيضا طاقة مفضلة لحماية البيئة بمعية الطاقات المتجددة. ومن ناحية أخرى يحتل الغاز الطبيعي مكانة متميزة في العلاقات الاقتصادية الدولية، فبلداننا تمتلك احتياطات هامة من الغاز الطبيعي وتؤمن نصيبا كبيرا من إنتاج الغاز والمبادلات الغازية.